مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، راعت قلوب العدا انباء بعثته، كنبأة اجفلت غفلا من الغنم، ما زال يلقاهم في كل معترك، حتى حكوا بالقنا لحما على ظلام، ودوا الفرار فكادوا يغبطون به، أشلاء شالت مع العقبان والرخام، تمضي الليالي ولا يدرون عدتها، ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، كأنما الدين ضيف حل ساحتهم بكل قرم إلى لحم العيد قريم، يجر بحر خميس فوق سابحة، يرمي بموج من الأبطال ملتطم، من كل منتدب لله محتسب، يستو بمستأصيل للكفر مصطليم، حتى غادت ملة الإسلام وكيابهم، من بعد غربتها موصولة الرحيم، مكفولة أبدا منهم بخير آب وخير بعل، فلا تئتم ولم تئم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هم الجبال فسل عنهم مصادمهم، ماذا راى منهم في كل مصطدم، فسل حنينا وسل بدرا وسل أحدا، فصول حتف الله أدهى من الوخام، المسدير البيض حمرا بعد ما وردت من العيد كل مسود من الإمام، والكاتبين بسمر الخط ما تركت أقلامهم حرف جسم غير منعجم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، شاكي الصلاح لهم سيما تميزهم، والورد يمتاز بالسيما عن السلام، تهدي إليك رياح النصر نشركم، فتحسب الزهرة في الأكمام كل كام، كأنهم في ظهور الخيل نبت ربا، من شدة الحزم لا من شدة الحزوم، طارت قلوب العيد من بأسهم فرقا، فما تفرق بين البكم والبكم، مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، ومن تكن برسول الله نصرته، إن تلقاه الأسود في أعجمها تجمي، ولم ترى ميم ولي
إن غير منتصرين به ولا من عدو من غير منقاصم أحل أمته في حرز ملته كالليث حلا مع الأشبال في آجم كم جدلت كلمات الله من جادلين فيه وكم خاصم البرهان من خاصم كفاك بالعلم في الأمي معجزة في الجاهليات وتأديب في اليتم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.